ابحث وجود نهاية للدالة د س تساوي ظا س على 2 س حيث س أقل من الصفر و 3 س زائد نص حيث س أكبر من أو تساوي صفر. خد بالنا هنا في بحث نهاية الدالة عند نقطة لا يشترط أن تكون الدالة معرفة عند نفس النقطة. إن هنا يهمنا على يمين العنصر أكبر منه وعلى يساره أقل منه. سواء كانت الدالة معرفة عند هذه النقطة أو غير معرفة يمكن بحث وجود نهاية لها. هنا عايزين نبحث نهاية الدالة عند س تساوي صفر. هبدأ أجيب هنا نهاية يمنى أو ممكن أبدأ بالنهاية اليسرى نهاية س أما س تؤول إلى صفر سالب اللي هي القاعدة اللي فوق يعني عند أقل من صفر. وده واضح إن هي في صورة النظرية اللي هي ظا س على 2 س ودي تساوي نص في 1 تساوي نص. إنها ظا س على 2 س. بعد كده بجيب النهاية اليمنى لهذه الدالة س تساوي صفر موجب يعني أكبر من الصفر. واضح هو التعريف اللي تحت. ودي كثير الحدود بجيبها بالتعويض المباشر أو دالة العنصر زي ما قلنا هتساوي 3 في صفر زائد نص تساوي نص. واضح هنا من 1 و2 أن د صفر موجب أو نهاية س لما س تقول إلى صفر موجب تساوي د صفر سالب أو نهاية س عندما س تقول إلى صفر سالب. وبالتالي إذا يوجد نهاية للدالة عند س تساوي صفر. وزي ما قلنا هنا في بحث وجود نهاية يعني ممكن العلاقة التعريف اللي إعادة التعريف اللي عندي يكون أكبر من العنصر وأقل من العنصر فقط بدون وجود التساوي. وإن وجد ما يضرش. يعني هنا لا يشترط أن تكون الدالة معرفة عند النقطة وذلك غالبا كنا بنجيب نهاية الدالة الكسرية عند النقطة اللي تعتبر من أصفار المقام وهنا الدالة غير معرفة عندها. هنشوف مثال برضه يوضح لنا أكتر. لو جيت هنا قلت ابحث وجود نهاية للدالة د س تساوي س ناقص 1 على مطلق س تربيع ناقص 1 حيث س أقل من 1 وواحد على س ناقص 3 حيث س أكبر من أو تساوي 1 عند س تساوي 1. هنا برضه هنجيب نهاية يمنى ونهاية يسرى ونقارن بينهم. مع مراعاة هنا ظهرت لي دالة مقياس. إذا قلنا دالة المقياس إذا ظهرت في أي نهاية أو عموما فبنبدأ بإعادة تعريف هذه الدالة حول صفر أو أصفار المقياس. فهنا لو جيت بدأت خدت دالة المقياس بتاعتي عرفتها على خط الأعداد الحقيقية. لو جيت أجيب أصفار المقياس هنا وهوضحها هنا أصفار دالة المقياس إن هساوي ما داخل المقياس بالصفر. وده سواء حللناه كفرق بين مربعين وجبنا قيمة س أو نقلت على طول س تربيع تساوي 1 يبقى س موجب أو سالب 1 يبقى عندي هنا أصفار المقياس 1 وسالب 1. بحط على خط الأعداد وببدأ حسب قاعدة إشارات الدالة. والحقيقة قاعدة إشارات الدالة مهمة جدا عندنا وهيظهر أهميتها في بعد كده أما نيجي ندرس سلوك الدالة.
فهنا الداله التربيعيه بحط الاصفار وببدا بمعامل س تربيع موجب، فببدا بالاشارات موجب سالب موجب. اذا هنا معناها موجب الداله، هنا سالب الداله، هنا موجب الداله. اما اجي هنا النقطه المطلوب دراسه او بحث النهايه عندها واحد، اشوفها تنتمي لأي فتره، اهيت واحد موجوده من ضمن اصفار الداله، اصفار المقام اسف في التعريف الاول. فهنا باخد الفتره اللي هي س اقل من واحد، الفتره السالبه باخدها على يساره مباشره، حتى لو هتتغير بعد كده يبقى اذا هاخد الداله السالبه. يبقى اصبحت هنا داله س تساوي على عاده التعريف س ناقص واحد على سالب س تربيع ناقص واحد، حيث س اقل من واحد، واحد على س ناقص 3 حيث س اكبر من او تساوي واحد. اذا هنا هبدا اخد النهايه اليسرى عند س اقل من واحد، نمرة واحد انها ده س، اما س تقول الى واحد سالب، هتساويناها س تقول الى واحد سالب س ناقص واحد على سالب س تربيع ناقص واحد، هحللها فرق بين المربعين حيث س اقل من واحد. طبعا هنا طبعا زي ما قلنا بنبسط ونعوض تعويض مباشر، تبقى واحد على سالب 2 او سالب نص، ودي طبعا اللي هي عباره عن د واحد سالب. بجيب النهايه اليسرى، اسف النهايه اليمنى عند س اكبر من واحد، وهي عباره عن انها س تقول الى واحد على س ناقص 3، ودي داله كسريه ولكن لا يوجد فيها تحليل او تفصيل، وبالتالي ببدا اعوض تعويض مباشر واشوف قيمه الايه؟ الداله في هذه الحاله اللي هي داله واحد، هتديني قيمه حقيقيه يبقى دي نهايه الداله اللي هي سالب نص، ودي اللي هي د عباره عن د واحد موجب. واضح من واحد واثنين د واحد موجب تساوي د واحد سالب تساوي سالب نص. هنا قيمة النهاية اليمنى أو اليسرى عندما تكون الدالة يوجد لها نهاية هي عبارة عن قيمة النهاية، كان النهاية هنا قيمتها سالب نص. برضه في الأمثلة اللي فاتت إذا النهاية اللي احنا بنحصل عليها يمنى أو يسرى بدل تساوت يبقى يوجد نهاية، وقيمة أحد أي من هذين النهايتين هي نهاية الدالة عند هذه النقطة. هنشوف مثال تاني بقى في فكرة بسيطة من اللي تهمنا برضه قوي، إن زي ما هنشوف بتقابلنا في الامتحانات كتير اللي هي تعيين مجاهيل موجودة في الدالة. لو جيت قلت أوجد قيمة 1000 إذا كانت للدالة ده س تساوي 1000 س زائد 2 عند س أكبر من 1، وجذر س ناقص 1 على س تربيع ناقص 1 عند س أقل من 1. الدالة دي لها نهاية عند س تساوي 1. إذا هنا قال لي أو عرفني إن الدالة لها نهاية، إذا ينطبق عليها شروط البحث بتاعتي، إن النهاية اليمنى لها وجود واليسرى لها وجود والنهايتين متساويتين. فهنا بجيب النهاية اليمنى اللي هي د واحد موجب، ودي كسر الحدود بجيبها بالتعويض المباشر.
عن س بواحد يبقى قيمتها أ زائد 2. بجيب د واحد سالب اللي هي النهاية اليسرى عند س أقل من 1 اللي هي جذر س ناقص 1 على س تربيع ناقص 1. واضح ان الدالة الجذرية بضرب في المرافق زي ما قلنا. هنا مرافق البسط بخلف الإشارة بين الحدين وبضربه بسطا ومقام. يبقى عبارة عن بضرب طبعا البسط في البسط، وانا بضرب في البسط والمقام زي ما قلنا عشان الدالة ما تتغيرش. واضح ان البسط في البسط هو فرق بين مربعين، اللي هو مربع الاول ما تحت الجذر ناقص مربع الثاني على هنا المقام قبل التحليل بحلله في نفس المرافق بتاعي زي ما ببدأ أبسط وأعوض تعويض مباشر بالقيمة التي تقترب أو تقول إليها س، بيديني قيمة النهاية اليسرى اللي هي ربع. زي ما قلنا هنا هو قال لي في بداية المسألة هذه الدالة لها نهاية، إذا ينطبق عليها شروط النهاية بما أن يوجد للدالة نهاية عند س تساوي 1 يبقى د واحد موجب تساوي د واحد سالب، وده من شروط وجود النهاية. بساوي النهايتين ببعض وهنا بوصل ان أ زائد 2 تساوي ربع وبطلع قيمة أ اللي هي سالب 7 على 4. ناخد بالنا هنا من تعيين المجاهيل سواء في بحث نهاية بعد كده هيقابلنا في الاتصال، وأيضا قابلية الاشتقاق. دي عبارة عن شروط بحث وجود نهاية عند نقطة. زي ما قلنا النهاية إما تكون معرفة على يمين ويسار، أو قد تكون بعض النهايات زي ما شفنا دالة المقياس بنعرفها وناخد الفترة اللي بتنتمي إليها المجال حسب أكبر من العنصر أو أقل من العنصر. وده أساسا هو برضو أساس الاتصال بعد كده زي ما هنشوف، اللي هي وجود نهاية عند نقطة، وبعد كده نكمل. وشكرا.